اللي بيحصل من الحكام والفار ده مهزلة. ازاي كل ماتش يبقى لنا ضربة جزاء والحكم ما يحسبهاش هو والفار؟ احنا بنخسر ماتشات كتير بسبب الفار والتحكيم. أخطاء التحكيم واردة يا ريس، وبتبقى سوء تقدير من الحكم على الفرقة كلها مش فرقة واحدة بس. استنى. كل الفرق ايه ده؟ الزمالك اتشاو من التحكيم السنه دي، والنادي التاني اكتر نادي استفاد من التحكيم. ازاي يعني يا كابتن رضا؟ أخطاء التحكيم واردة ومفيش تحيز لحد. يا راجل حرام عليك، يعني الزمالك الماتش الاخير له ضربتين جزاء، وكل ماتش ليه ضربه جزاء، وبعدين حكم الفار فيه من الكلام ده، وبعدين الفار ابتدى يلعب في عبي. اهنا بس شوية يا رضا، احنا عايزين نوصل لحل موضوع التحكيم ويكون حوار ايجابي، ولا ننسحب من الدورة وخلاص او نلعب بناشئين. انا عارف اللي فيها يا كابتن حسين، هي ماشيه بس الفرقه واحده في الدوري علشان تاخد البطوله، وباقي الفرق الغلابه اللي مش معاهم فلوس يدفعوا هم اللي بينداسوا. يعني ايه الكلام ده يا كابتن رضا؟ التحكيم كله نزاهة ومفيش تحيز لحد. يا راجل قول كلام غير ده انت كرشك بقى اوسع من كرش. وبعدين الزمالك هيعمل ايه ولا ايه؟ يدفع غرامات اللاعبين ولا هيدفع الديون اللي عليه، ولا هيدي الحكام؟ عندك حق يا رضا، النادي مديون لطوب الارض، مفيش غير اننا نمشي اللعيبة عشان نسد الديون اللي علينا او نطلع ناشئين نلعب بيها. احنا ممكن نتفاوض لو حابين. نتفاوض ازاي يعني؟ يعني ممكن نتفاوض على الماتشات كلها او ممكن نتفاوض على ماتشات بعينها، وخلي بالك مش انت بس لوحدك اللي بتتفاوض، وما تنساش ان الفار ليه نصيب من الموضوع ده. مش انا بقول لك من الاول ان الفار بيلعب في عبي؟ وبعدين عايزين نتفاوض على ايه؟ الزمالك ما فيهوش فلوس عشان يدفع له. استنى بس يا رضا، النادي مديون وعليه فلوس، يعني مش تتوقع ان هيبقى في تفاوض؟ بدل ما نجدد ليسوسة بال100 مليون نزل شوية المبلغ وادفعه للتحكيم. ده ما بقاش دوري، ده بقى اللي يدفع اكتر على الديني، وان شاء الله ربنا مش هيبارك لك في اللي انت بتعمله ده.